النهاردة هنعمل تارت الكنافة تغيير عن الكنافة العادية. كل مقاديره في البيت ان شاء الله هيعجبكم. كملوا معايا الفيديو للاخر وهيعجبكم. السلام عليكم، انا سلوى وقناه اسمها كوكينج ويز لاف. للي بيشوفني لاول مره ان شاء الله هعمل لكم تارت الكنافه. يلا بينا نشوف الوصفه. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كنافه زي ما انتم شايفين، معايا زبده سايحه او سمنه بلدي، معايا معلقتين كريم شانتيه، معايا شوكولاته، معايا سكر ناعم زي ما انتم شايفين، ومعايا طبعا مكسرات. هحط طبعا الكنافه هقطعها كده زي ما انتم شايفين، هحط عليها السكر. انا طبعا مش عايزاها متقطعه ناعم كده. وبعد كده هحط الزبدة او السمنة السايحة وهقلبهم وامزجهم كده مع بعض بطريقة حلوة كده، بحيث ان الكنافة كلها تبقى متغرقة سمنة. معايا صينية طرط، او صينية ليها حواف كده عالية شوية. وبضغط على الكنافة عشان اعمل لها حواف، وبضغطها على الصينية زي ما انتم شايفين، وهدخلها الفرن درجة حرارة 180، مش هتاخد وقت. معايا هنا كنت مسيحة الشوكولاتة، سيحتها عادي وحطيت عليها ربع كوباية من اللبن، وحطيت معلقة من الزبدة، وهحط معلقتين من الكريم شانتيه. وكان عندي مكسرات طبعا، لوز، فستق، بندق، اي مكسرات انت حباها، فول سوداني، جرشتهم كده وحطيتهم على الشوكولاتة. معايا هنا الكنافة كانت خرجت، بص اللون الذهبي واللذيذ. عملت لها بقى الشربات طبعا، وهدهن بالفرشة كده بالراحة عشان مش عايزاها تبقى طرية، عايزاها تبقى كريسبي كده. زي ما انتم شايفين هحط بقى عليها الشوكولاتة بعد ما انا خلاص دقيتها بالشربات. بجد وصفة سهلة جدا، وطعمها لذيذ وحلو. تغيير عن الكنافة العادية اللي احنا بنعملها كل يوم. فان شاء الله الوصفة دي تعجبكم، وحاولوا تجربوها وقولوا لي رأيكم. عايزة ان انتوا تقولوا لي رأيكم في كومنت كده لذيذ، وتقولوا لي عملتوها وجربتوها ولا لأ. بس كده الوصفة بتاعتي خلصت. لو عجبتكم الوصفة بقى ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب طبعا، وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. ان شاء الله الوصفة تعجبكم. كده انا خلاص خلصتها، هدخلها بقى التلاجة. ممكن بعد كده اما تخرج ازوقها باي حاجة. انا كان عندي ستيك شوكولاتة او البسكوت ده، حطيت واحدة كده، يعني حطيت اتنين بشكل كده معين. وبس كده خلاص. ان شاء الله هتدوقوا احلى كنافة دقتوها. وبس ان شاء الله تعجبكم، واشوفكم ان شاء الله في الوصفة اللي جاية. اسيبكم بقى تبصوا على اخر حاجة في الكنافة وتشوفوا انا زوقتها ازاي.